بالنسبة للمعارضين، مرحبا بهم. المعارضة، الإنسان اللي يعارض بصفة حضارية أفكار ويجيب البديل، هذا راه يسمح للجزائر باش تتقدم كثير في الديمقراطية. إذن قلتها وقلتها في التلفزيون في المداخلات تاعي، ونزيد نكررها أمامكم: كل جزائري عنده الحق في الانتقاد، ولكن كل جزائري عنده الحق في الانتقاد وياخذ بعين الاعتبار التقاليد نتاعنا والحرمة نتاعنا يعني الشتم والسب ما يجيبوا غير الكراهية والعنف. ماكش موافق؟ قال مانيش موافق، علاش؟ وانا في نظري ها كيفاش نديرو كي الدولة الفلانية ولا نديرو كما قال الكاتب الفلاني. هذه امور تثري المسيرة الوطنية، بالعكس، واللي ما يتقبلهاش ما راه فاهم والو.